يا مرحبا فيكم حبايبنا. هلا انا بالكروز ورا، شايفين كيف المنظر بياخذ العقل. هلا الدنيا عم تشتي، بس رح حاول يعني صور لكم شوي. شوفوا ما اجمل هالمنظر.